الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ان شاء الله اليوم راح نكملو toujours في الدرس السابع ولا الثامن تاع Linux. OK، واليوم راح نشوفو فيه حاجة جديدة. OK، دائما في تكنولوجيا التخزين، storage technology ولا technologie de stockage ولا la gestion des disques بصفة عامة. OK، هذه جديدة خرجت déjà عندها بالك كاع عامين ولا c'est-à-dire c'est ف Red Hat جات مع la version 8 و CentOS تاني مع la version 8. ما عنديش فكرة على la version تاع Ubuntu وقتاش خرجت فيه. راح نشوفوا تكنولوجيات جدد وفيهم العجب تاع stockage. من بعد هذا ان شاء الله اللي maîtriser هذه الحصة واللي vraiment يحكم فيها راح كاع les problèmes تاع stockage، les exigences اللي يديرهم les applicatifs في stockage ما يعاودش. خصه 1 téra يدير 1 téra، هو اصلا ما عندهاش 1 téra. Alors غادي نشوفوا تقنياتين. OK، راح نشوفوا فيديو ونشوفوا structure. OK، alors وهادو كما قلنا يدخلوا في باب تقنيات متقدمة ولا في storage. OK، advanced storage feature. Alors في هذه ان شاء الله راح نبديو، قلنا نشوفوا زوج تاع التقنيات اللي هما Stratis. OK، وكاين حاجة واحدة اخرى الفيديو. Stratis هو تقنية جات مع Red Hat 8. اصلا اللي خدموا عليها l'équipe تاع Red Hat. OK، اللي خدموا عليها بزاف l'équipe تاع Red Hat من بعد l'acquisition تاع une société. وهو en fin de compte c'est un local management storage. OK، اللي يعطي واحد la flexibilité اللي ما كانتش كاينه من قبل. مثلا نروحو نقضبو les disques نتاعنا نديروهم dans un pool. الحكاية نتاع créer après la création تاع la partition نكريو système de fichiers تروح تولي intégrée في la création تاع la partition، automatiquement يكري le système de fichiers. OK، alors هنا واش عندنا les fonctionnalités ولا les caractéristiques نتاعها؟ عندك c'est un système basé على ال pool، c'est-à-dire عندك un pool، مجموعة تاع les disques هادوك تشوفهم وحده. OK، فيهم الخصوصية الثانية اللي هي thin provisioning، c'est-à-dire واحد كي يستحق stockage كي نكريو 100 جيجا، بصح la réservation réelle ماشي 100 جيجا، قادر تكون غير 1 جيجا. وال système il est intelligent ويقعد غير يزيد بشوية. la technologie هذه تخلي كل ما يوصل file system يتعمر، واش دير؟ تزيد تكبر في la taille، تزيد تكبر في la taille. OK، الحاجة الزوجة فيها les snapshots. OK، les clichés وش معناتها؟ معناتها واحد اللي يقدر يدير بهم des copies. ما واحد يدير snapshot تاع disque، en cas de problème يعاود يدير لنا rollback، يولي rapidement l'état اللي كان فيها snapshot. OK، صرا problème ولا حب يرجع les données ولا config كانت كاين. والحاجة الثالثة ال monitoring، هاد soit كلشي intégré، c'est-à-dire واحد يقول لي او حتى حنا عندنا في هادو في les disques دروك عندي هاد les trucs، بصح هادو généralement خاصك تانستالي tel outil وزيد هاد l'outil وزيد هاد l'outil. هنا non، كلشي embarqué في ال même technologie. وقبل لا نحكيو على Stratis كاش يخدم و les concepts نتاعو و l'architecture تاعو بصفة عامه، لازم واحد يحط في راسو باللي Stratis c'est un outil de management de stockage اللي راهو دركا actuellement كي تروحوا تانستاليو Red Hat par exemple و CentOS. Automatiquement هو اللي يبدي يجيري stockage في البدي. OK, c'est transparent, ما يبانلكش. بكري كانت autre méthode, دروكا هو qui gère. واش accepter comme disque؟ زعما est-ce que انا لازم خصني نجيب له disque physique ولا كاين plusieurs technologies اللي accepter هم؟ Alors هو يسيبورتي LVM, c'est-à-dire قادر نكري عندي ال disque نتاعي، نرجعه volume physique، ونرجعه في groupe de volumes، ومن بعد نخرج des partitions ونخدم عليه. OK, ونشوف من تما عاد le partition تاع la partition تاعي en utilisant Stratis. اللي يقدر يكون un disque dur normal, que ce soit SATA ولا SSD ولا NVMe ولا iSCSI storage ولا RAID ولا tous les technologies blocs sont acceptées هنا. Tous les technologies blocs راهم acceptées لهنا. درك هذه بصفه عامه واش هو Stratis. تما نقدروا نريزيميوها، نقولوا باللي c'est هي تقنيه اللي تخلينا نهيئوا stockage نتاعنا، OK، التخزين تاعنا. ربع ميزات الكبار نتاعو هو ال pool. عنده حاجه يسموها مجموعه pool اللي يضمن فيها كاع، يجمع فيها كاع les disques. الزوجه le thin provisioning، l'intelligence باش يعطيك l'espace، file system snapshot، monitoring. وزيدوا حاجه واحده اخرى ثاني، قلنا ال file system par défaut تاعو c'est XFS، هو يدير لك XFS direct. OK, alors هو عنده déjà، نشوفوه من منظورين، واحد منظور نتاع en tant qu'utilisateur ولا admin système، ومنظور système، هاي internal view وال user view. هنا ال user قادر يكون admin ولا قادر يكون un utilisateur simple. نبديو باللي خصنا حنايا. حنا واش نشوفوا؟ باللي عندنا bloc اللي هو disque، وشفنا كاع واش قادر يسيبورتي. هادو نجمعوهم، نديروهم في un pool، من بعد نقعدو نكريو في ال pool un file system. La partition كي نكريوها automatiquement فيها file system، سهل عليا بزاف صوالح. بصح كي ندخلوا في ال détail واش راهو يصرى الداخل في ال système، الحكايه elle est plus compliquée que ça. واش فيها؟ فيها sûr XFS اللي هو ال système par défaut، device manager, d'accord, device mapper pour le thin اللي هو يجيري هذيك l'intelligence، وال thin في ال pool، وال cache. من بعد نشوفوا بلي كاين زوج تاع عفايس، فيه ال data وفيه ال cache، و de préférence ال cache. قادر يكون عندك كان Stratis بلا cache. علاش؟ Généralement كي ما يكونش عندك un stockage rapide، تما ال cache généralement نديروه في des disques يكونوا rapides، من SSD وطلع، SSD، NVMe، DMA RAID، DMA integrity. هادو الثلاثه كنت تشوفوا déjà optionnels. تما la base c'est DM thin، DM thin pool، XFS، هاد la partie اللي هنا في ال pool. و bien sûr عندنا les devices. OK, واحد كيشوف كيما هكا des block device و pool و file system، واش اللي يدير اللي تجي في راسك؟ حنا شفنا حاجه من قبل تشبه لهذه، اللي كان عندنا disque، وال disque من بعد نجمعوه، وكي نجمعوه يولي حاجه واحده اخرى. Alors شفنا هاد الحكايه من قبل، واش هي؟ Alors هادي normalement حكينا عليها من قبل، هي LVM. صح، هنايا لازم نفرقوا بيناتهم les deux. OK, نفرقوا بين les deux. الفرق بيناتهم انه عندك هنا les disques، هنا دوك نشيماتيزيو، عندك les disques، pool و directement file system. كاش حاجه intermédiaire، pool و file system direct. معناتها لا عندي /dev SDF directement نوتيليزيه كيما راه، نديرها في ال pool. من ال pool اذا كان هادو فيهم 5 50 50 50 150 راهي عندي هادي utilisable directement file system، كي ندير partition واجده. الفرق في LVM هي trop de manipulations. من ال physical drive خصك توجد les partitions ولا ال disque، من بعد تحوله ال volume physique. من بعد volume physique لازم تزيد تحوله ال volume de groupe باش تلمهم. من بعد كي دير volume de groupe تخرج ال logical volume اللي هو ال partition. و obligatoirement من بعد خصك chaque LVM ديرة لازم formater، كيما يقولوا بالدارجة تاعنا formater. واش معناتها؟ معناتها نحطو في système de fichiers باش نقدروا ن exploiter وه. L'avantage من منظور تاعي انايا الوحيد بيناتهم هو انك في ال LVM عندك flexibilité في ال choix تاع ال système، دير ext4، دير XFS، انت حر. بصح ما ولاش vraiment un choix، ما كاينش اللي راه يدير ext3 دروك مثلا، ext4، ونديرو غير par rapport LVM، par rapport réduction في LVM. وشكون اللي راه ي demander دوك réduction؟ ناس demander غير زياده. تسمى vraiment ماهو justifié انه خير منه puisque عنده plusieurs file system. Par contre هنايا étape وحده وال système واجد. هنايا وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، c'est-à-dire واحد باش يوجد لك partition opérationnelle 100% لازم يفوت ب 5 étapes. هنا عندها étape واحده، ال pool وي créer file system. Créer partition هي créer file system، créer partition هي créer file system، OK. ثم عندك deux étapes: créer ال pool، تنشا ال pool تاعك، المجموعة تاعك، ومن بعد فيها تزيد تنشا ال système de fichiers تاعك، file system تاعك. C'est bon؟ الفرق بيناتهم، بين LVM Stratis، pas de questions؟ Alors puisque دوك فهمنا واش هي la différence بيناتهم، لاخاطش هنايا قادر منا يكون هنا LVM، هاد disque قادر نشوفها هنا LVM، قادر منا ندخلها LVM، c'est-à-dire هاد la couche قادر تجيبها هنا تحت وت exploiter ها directement لهنا. Alors تما دروك منا وجا كي نحكي Stratis كاين واحد trois concepts واحد لازم يعرفهم. كي يسمع block dev معناتها device نتاعك. فهمنا ال device عنده plusieurs types، قادر يكون SSD، قادر يكون NVMe، قادر يكون RAID، قادر يكون iSCSI بال réseau، قادر يكون LVM. Oui، هذا هو l'avantage، ال pool عالي، extensible، ونقدروا نقصوا منه كيما نقدروا نزيدوا منه، نقدروا نقصوا منه. الحاجة الزوجه، ال pool alors واش هو؟ هو c'est un ensemble de block device. واش هو؟ Un ensemble de block dev، مجموعة من block dev، les disques اللي عندك. Alors la somme ولا la taille نتاع ال pool هي la somme تاع les disques. معناتها لا عندك ربعه تاع les disques نتاع 100 جيجا، ال pool تاعك راهو فيه 400 جيجا. ال file system هو ال partition هنايا، d'accord؟ Terminologie تاع Stratis pour lui file system c'est partition. غير هو كاين حاجة انه ال file system هو partition وهو معناتها هذه فيها زوج نتاع les phases: création de partition وال formatage. Alors هنا la taille، l'avantage، la taille نتاع ال file system elle est scalable، c'est-à-dire même تعطيه 100 جيجا في ال disque، بصح انت راك حاط des données نتاع 2 جيجا، هو يعطيك غير 2 جيجا، كي تستحق يزيدك. هذا هو le thin provisioning، كي تستحق تزيدك، و du coup يبقى لك toujours l'emplacement، c'est-à-dire y a une intelligence في l'utilisation تاع stockage، OK. تما درك واش خاصنا نحطو في راسنا؟ Block dev، pool، file system. Block dev device، pool ensemble de devices، وال file system هو la partition تاعنا واجدة فيها système de fichiers. Donc واحد كي pose la question: انا باش نخدم ب Stratis واش لازمني؟ Alors لازم لك زوج صوالح. لازم لك دائما هنايا حاجة très importante، c'est que Stratis c'est un daemon، لازم يكون طالع، لا طاح راح يروح كلش. Deuxième، l'outil de management اللي هو Stratis CLI، اللي به نولو ن créer و. ون superviser les pools و les devices نتاعنا. امين ال pool ما عندهاش كاع عقلية تاع file system، راك toujours type bloc. ال file system يبدا من فوقه، كي ن créer file system معناتها créer partition في ال pool ا صاي. ثم ال pool انا نشوفه disque physique، ما فيه لا système لا والو. دروك باش ن installer لازم ت installer هم yum install ولا ça dépend. We can run Stratis Red Hat à partir de 7.5. Ok محمد، à partir de 7.5، c'est-à-dire لا عندك 7.4 ما تقدرش. وانا de préférence نقول لك من 7.6 خير، vraiment كان stable. 7.5 خرجوا فيه des correctifs. Alors ça y est، تفاهمنا دروك واش لازم. دوك نديرو une petite démonstration على l'installation. واحد même اللي ما يعرفش واش يدير، yum list Stratis étoile، automatiquement يجيب لك ressources. ثم واحد قادر يكون intelligent ما يكسرش راسه، يدير yum install directement -y les deux. OK، وهنا راك تشوفوا ال backend نتاعو Python. ما كي تسمع واحد يقول لك ال Python c'est le langage d'aujourd'hui، ماهوش غير حكاية هكا، ماهيش sentiment نتاع Python خير من Java ولا Java خير من Python ولا Python خير من Node.js ولا malgré كل حاجة في بلاصتها. mais راكم تشوفوا هنا باللي surtout في ال système ولا les technologies توالا côté système et stockage ils sont basés sur Python. Alors une fois installé systemctl enable now Stratis. OK دي هادي غير باش الناس اللي ما يعرفوش، هادي l'équivalent تاع دير system enable Stratis d ومن موراها تعاود دير systemctl start stratisd. طيب هذه نفسها. واحد هنايا درك بالمطول c'est question d'habitude، واحد يولي يتعلم واحد العفايس اللي يخليوك plus rapide qu'un autre administrateur système. D'accord، enable now معناتها هو ي taper deux fois، انت taper خطره c'est bon. OK، alors واحد يقدر يدير Stratis. OK، هو déjà يجيب لك هنايا واش تقدر دير pool blockdev file system fs و daemon. هذا واش نقدروا نخدموا به. ثم déjà لازم نوجدوا ال blockdev. ال blockdev باش نعرفوهم، باش نعرف انا دروك واش راه عندي comme bloc في ال système lsblk. C'est bon، واحد كي يشوف هنا لازم يقرا ويعرف كل واحد باش يصلح. OK، alors هذا c'est un sda sdb sdc sdd، هذا فيه 1 جيجا، هذا فيه 1 جيجا، هذا فيه 1 جيجا، وهذا فيه 2 giga. Est-ce que هادو راهم utilisés ولا لا؟ لا لا لا. وكان جاو utilisés soit يكونوا هكذا فيهم arborescence، soit تكون مكتوبة عفسه هنايا بلي راهو utilisé كانش حاجة. حنايا دروك ما راهوش utilisé، تما c'est bon ما عندناش problème. Alors نعاودو نولو لهنايا. Une fois Le daemon طالع، l'outil de management راهو لهنايا. واش لازم نديرو؟ نديرو les phases اللي نفوتو بيهم، ما تنساوناش. تحت عندنا ال dev، من بعد ال pool، من بعد file system. Automatiquement l'étape الاولى رايحين نكرييو ال pool تاعنا، المجموعه تاعنا. نديرو Stratis pool create pool 1 par exemple. هذا راه في /dev/sda. قادر ندير /dev/sda espace /dev/sda sdb، زوج تاع les disques، ça dépend واش نحب ندير. من بعد نقدر lister le contenu تاع هذاك le pool. ندير Stratis pool list، يجيب لك les pools اللي راهم actuellement مخدومين ولا اللي نشاتهم نتايا درك ولا كريتهم. اذا حبيت تزيد، la question تاع علي، اذا حبيت انا نزيد disque، لازمكم غير انسيستيو على هذه. هذا data معناتها هذا اللي راك باغي utiliser pour les données، هذا راح تشوفه comme disque، بصح وكان تزيده comme cache يولي لك غير pour l'intermédiaire، يولي intermédiaire، c'est un cache قبل لا يروح يحط في ال système، قبل لا يحط في plutôt قبل لا يحط في ال disque physique. Alors une fois زدت ال bloc نتاعك، تقدر دير blockdev list pool 1 par exemple. هنا واش هادي؟ واش غادي ندير؟ راح lister les blocs اللي جايين في ال pool 1، ولا نقولوا هذا ال pool 1 شحال فيه من disque، وين راهم les disques في هذا ال pool 1. Une fois كملنا هادي، هادو لاخاطش هنايا ما تنساوش هادي وهادي وهادي، c'est زياده. الصح هو هذا. موراها نفوت directement Stratis blockdev. هنايا غلطه، ماشي هكذا، copier coller ما كملش. File system create ودير الاسم نتاعو fs 1 par exemple، يخرج لك directement. لا لا محمد، c'est autre chose، c'est pas un loop، une technologie à part entière. Loop c'est une abstraction، نقدروا نخدموا به momentanément، d'accord، mais هذا non، هذا il est toujours là. Alors راح نفوتو من بعد نديرو mount نتاع ال système de fichiers نتاعنا، OK. نديرو système de fichiers نتاعنا درك. من بعد نقول لكم علاش نوتيليزيو ال UID. تفهمنا ال UID، بصح حنايا تولي vraiment très intéressante. Il accepte loop device. لا لا، il n'accepte pas loop device. Il n'accepte pas loop device de point de vue production, d'accord. Mais en termes de test, oui, puisque le loop يولي لك normal عادي، c'est un disque. OK. نروحوا دركا la partie démonstration. Alors حنا واش راه عندنا؟ هاد ال disque انا باغي نستحقه من بعد، ما غاديش نخدم به. راح نكري pool الاول Stratis pool list، ما عندي والو، OK. كيفاش؟ Pourquoi n'est pas؟ ما فهمتش. لا نادر، ما فهمتش la question. C'est-à-dire ماهوش installé par défaut، ماهوش installé par défaut. C'est une technologie جديده هذه، ماشي تكنولوجي اللي obligé تخدم بها كيما LVM. LVM ثاني ماهوش ما يتانستالاش par défaut. Par contre وكان نتايا في l'installation تروح utiliser عفسه نتاع Stratis. Automatiquement installer. C'est tout dépend, parce que لو كان ندير base install ما غادي installer والو في ال système. هذه c'est tout dépend واش راك رايح installer. Stratis pool create، نسميوه pool 1، ونديرو فيه /dev sda. Alors مليحه كي خرجت هذه l'erreur، très importante. الا كان شفيتو sda او sda b وهذاك manipulيناهم في الخطره اللي فاتت، malgré تنحيت les partitions كلشي، بصح les signatures تاع les partitions مازال راهم قاعدين في la table de partition. لازم تمحيه، لازم يعرف هو باللي ما فيه والو. واش لازم دير؟ Wipe file system -a /dev sda. OK، تشوف خرج لك كاع واش كان فيه. ال B ما فيه والو، C فيه والو، D ثاني ما فيه والو. OK، غلطه مليحه هذه خرجت دروك، يكون على بالكم باش ت liquider ولا. Alors هنايا Stratis pool list، d'accord. Alors هنايا راه عندكم un pool تاع 1 جيجا. نقدر دروك نجي ندير pool، d'accord، من بعد ندير add. شوفوا هنا add واش فيها؟ Data او cache data. OK، ال pool 1 directement tabulation slash واش باغي تزيد؟ SLB B. كي ندير دركا من جديد liste، عندي 2 giga de 2 giga de stockage، 2 giga de stockage. Mais وكان نمشي lsblk، حكايه كاع تبدلت هنايا. OK، واش رايحين ندخلو؟ Parce que هنايا c'est une organisation purement تاع Stratis اللي فيها think، وين راهو في l'original، ال flex، ال tempool. هنا كل وحده وين غادي تخدم بها. Alors من بعد دروك si je fais un Stratis، OK، pool ما عندكش فيه حاجه كبيره فيه، soit ت renommer، soit تحبسو، soit تزيدو cache، soit تزيدو data. حتى en termes de technologie ماشي حاجه compliquée، واحد ما خصهش يقرا بزاف عليها باش. دركا واش نروحو نديرو؟ Block device list نتاع pool 1. رايحين نعرف باللي ال pool 1 فيه deux devices اللي هو sda A، sda B، فيهم 1 giga، d'accord. وهنايا c'est in use، d'accord. نقدروا نشوفوه RAID 0 شاكيب، نقدروا نشوفوه RAID 0، OK، لاخاطش هو ال back-end نتاعه تحت قادر يكون RAID carrément، تما لا علاقه. RAID عفسه وحده اخرى كاع، تكنولوجي اللي عندها un but وحده اخر. OK، alors دركا واش نديرو؟ كي نديرو blk id نشوفو كاع واش راه عندنا comme système de fichiers، d'accord. Alors déjà sdb واش يقول لك؟ sda A و sda B، automatiquement يقول لك c'est un bloc secteur نتاع Stratis. هادو زوج ما فيهمش système de fichiers. Normalement كان جا فيه système de fichiers يكمل ب type swap ولا type ext4. هذا type واش؟ Type Stratis، type Stratis. لاخاطش كي نعاودو نولو نديرو هكذا، شوفوا هنايا باللي هذا LVM، هذا c'est une partition، هذا c'est un disque physique، هذا c'est un disque physique، هذا c'est le disque physique اللي داخل فيه basé عليه un Stratis. هذا واحد باش يعرف يقرا les commandes نتاعو في stockage كي يخرج. كملنا دركا من ال vérification، نروحو la création تاع. Système de fichiers. Tratis, file system, create, OK. في ال pool 1 نسميوه data 1. OK. Alors, si je fais un df -h, plutôt lsblk, لهنايا راح يكون عندك quelque part الزيادة تاع ال pool اللي نزاد جديد، ال pool file system. ها هو think file system. وكان تروحوا قبل ما كانش كلمة file system باش واحد يعرف كيش يقرا هذوك ال ID هذا مكبر الدعوة. ها هو هذا c'est un file system en mode thin provisioning، هذا file system en thin provisioning، وهذا c'est un pool en thin provisioning. صحيح، c'est un pool en thin provisioning. La taille نتاعو دروك كي نشوف هنايا la taille نتاع ال file system شحال، هنا بدا الهبال 1 téra. تما il est capable d'adresser 1 téra دروك تمشى وخدم. وكان نزيد ندير data 2، file system 2، شحال راه فيه؟ 1 téra. هذا هبال في stockage. تسمى réellement c'est ça، c'est logique. تسمى انت وكان تجيب une VM، ça y est، تجيب une image تاع VM وتحب تانستاليها في la machine تاعك، يقول لك هاد la VM خاصها d'un disque نتاع 500 جيجا، هما معارفين 500 جيجا لاخاطش يستحقوها، ما همش يخدموا بها ديال départ. تما ب Stratis نعطيه 1 téra، هو réellement راني عطيه غير 20 جيجا، ما لحقهاش même pas. Ça y est، شفتو par défaut اللي 1 téra نادر par défaut، من بعد ال système يقعد يطلع ويهبط على حساب دا. Par contre درك نمونتيو ال système de fichiers، درك كي نديرو blkid وين نصيبو ال device. مثلا نشوفوش قلنا les devices كي نجيو مونتيوهم وين جايين، slash. Alors هنا تبدل الدعوة، ماشي slash dev عالي، هنايا عندها عفسة وحدة كاع ك pool، وهما data زوج، data 1 و data 2. OK، alors كي نشوف هكذا نروح نديرها في mnt par exemple وندير df -h باش نشوف شحال 1 téra used 7 جيجا. Alors هنا vraiment واحد وكان ما يكونش maîtriser la technologie ويجي داخل كيما هكذا على une machine ما راه قاضب والو. Alors déjà Stratis تبدا ب Stratis directement تعرفه باللي c'est un thin file system، هذه جبناها. تسمى انا وكان نحب نمشي نقراه نروح نشوف هذه الكود في lsblk. OK، alors لهنايا دركا عندك la possibilité باش تقعد تخدم على la notion de disque. Alors دوك ندير Stratis file system list. شحال used غير تما كي نشوف هنا réellement دروك réellement شحال راه مريزيرفي له، c'est 500 ميغا، راه مريزيرفي له 500 ميغا. حنا ما تنساوش ال pool تاعنا شحال la taille نتاعو، شحال la taille تاعو. Stratis pool list la taille تاعو 2 giga، la taille نتاع ال pool 2 جيجا. لا لا محمد la question تاعي elle est claire، شحال la taille نتاع ال pool؟ ما قلتش la taille نتاع ال file system، قلت la taille نتاع ال pool تاع ال 7. 7 جيجا، 7 جيجا. ما تنساوش قلنا باللي هاد الحكايات كاع اللي شفناهم used، هاد الحكايات اللي شفناهم ils sont basés على une base de données d'indexation. D'accord؟ هو ايميليها هكذا، هو ايميليها هكذا. ما رانيش حاب ندخل في ال détail نتاع comment ça fonctionne Stratis داخل، بصح juste pour vous initier. C'est-à-dire هذا normalement c'est un truc اللي تعرفوا غير كاش يخدم و c'est bon. D'accord؟ C'est pas le but ندخلو vraiment في ال détail نتاع comment ça se passe الداخل. Alors physique 2 giga حوسي و logique 1 téra par file système، 1 téra par file système. OK، 1 téra par file système. Alors هادي c'est bien sûr on peut avoir plus de 1 téra، 1 péta حبيت. OK، هادي c'est des calculs ينداروا par rapport à l'utilisation. OK، alors كي نعاودو اللي حب واحد تاني يشوف côté bloc Stratis block dev، هنا تشوف تاني l'utilisation تاعك physique réelle. درك هادي روميسا من بعد نشوفو كاش نكسباتيوها، parce que هادي la technologie comment l'exploiter حكايه واحده اخرى، غير نشوفو les flexibilités اللي كاينين. D'accord؟ Parce que روميسا ما يروحش بالك باللي انت عندك disque نتاع 10 جيجا وتقول له 2 téra وتروحي تجيبي disque نتاع واحد تعرفيه، وحده تعرفيها فيه 2 جيجا 2 téra وتحشيها لل système دير له 2 téra في 10 جيجا، هذه ما كانش منها. D'accord؟ رانا نحكيو logiquement. السيد par exemple نهار اللي كرييت 1 téra، صح ما يقعدش réserver 1 téra. OK، alors oui Stratis على بالو واش راهو صاري في l'indexation، كاع ما تخممش. OK، نقدروا نديرو هكذا. شوف راح نديرو، شفيتو باللي عندنا ال disque نتاعنا هو طالع هنايا، واش رايح ندير؟ راهو طالع في ال mnt. OK، راهو طالع في ال mnt. واش راح ندير؟ راح نكري un fichier volumineux input file /dev/0 output file /mnt/file1.iso par exemple, block size 1 giga, count 1. صحيح؟ واش كرينا دركا؟ كرينا un disque. كي نروح ندير Stratis list فيه 2 جيجا، سو كان ندير دركا file system alors data 1. راهم consommé 1,4 giga، راهم consommé 1,4 giga، d'accord، consommé 1,4 giga. وكندير df -h باش نشوف la taille، ها هو ال 1 جيجا اللي زدتو، شفتو؟ ها هو ال 1 جيجا. دروك نروح نزيد 1 جيجا وحده اخرى. OK، ندير df -h، شحال ولات؟ كانت 8 ولات. Alors لهنايا كي نروح file system واش دار؟ ll -h /mnt، هما الزوج هنا. واش صرا هنايا؟ واحد شوية نعاودو نشوفو في الفيديو، d'accord، نشوفو فين تكنولوجي وحده اخرى. هادو ماشي des disques، هادو c'est des fichiers كريتهم انايا فيهم 1 جيجا، ما فيهم والو، c'est des zéros. مهم كاين de l'espace، un espace معمر ب les zéros، un espace معمر ب les zéros، d'accord. مازال ما وصلناش، مازال. Alors حنا هذا اللي يهمنا pour l'instant، اللي يهمونا هاد الصوالح، c'est-à-dire comment créer un stress test، comment créer les disques، OK، comment créer les disques، comment ajouter les disques. هذا vraiment اللي راهو هامنا pour l'instant، ما خصناش نروحو بعيد في ال détail. Alors نعطيكم un exemple، ils sont créés في les disques physiques، backend اللي كان عندنا، le backend اللي كان عندنا، d'accord، le backend اللي كان عندنا. Alors l'un des inconvénients، تقدر تقول des inconvénients، انه ماهوش واجد pour ال container based storage، d'accord. نخليها لكم comme information، واللي avancé ان شاء الله في les conteneurs راح يشوف علاش هاد l'information elle est كيفاش وعلاش هذا زاد ما فهمتش. بالك كي كنت نفهم فيكم كنتو ما تبوزيوش les questions، دروك كي افونسينا مانيش فاهم les questions. هنا عندك هذا راهو يتكونسوما، هذا لاخاطش هذا اللي رانا نخدمو به، OK. Exploitable à quelques دوك نشوفو حاجة واحدة أخرى. هذا فيه 1 جيجا، كي ندير هكذا /stress test شوفوا بلي الزيادة كاع ما زادتش هنا، وهذا pourtant هذا راهو monté. كي ندير df -h نشوف هي زادت، OK. /mnt هما هنايا بثلاثة فيهم 4 جيجا تقريبا، 4 جيجا بيناتهم. Alors que réellement قبل كانت حاجة واحدة أخرى، كانت غير 2 جيجا. قلت لكم سدوا هذه في ريسانكم puisque راح نشوفوا l'utilité نتاعو من بعد، نشوفوا واش راهم يديروا exactement. نادر نادر ما تخلط ما والو، واش انت واش لازم تشد في راسك دروك، d'accord؟ واش لازم تشد في راسك؟ عندك des disques physiques، ثلاثة تاع les disques، تحطهم dans un pool. ال pool هذاك اللي flexible، la taille نتاع ال partition minimale اللي كريها 1 téra. Indépendamment على واش عنده initialement. D'accord? دروك من بعد نشوفوا les technologies اللي يخليوكم تسيرمونتيو هاد les problèmes نتاع la taille. علاش ما يكونسوميش بزاف la taille؟ هو فيه 3 جيجا بصح réellement consommé غير 100 ميجا. هادي دروك نشوفوها من بعد. OK, alors واش نزيدو نقدروا نزيدو نشوفو هنايا ال pool. صاي ال pool هضرنا عليه. هذا ما نقدروا نشوفوه فيه pour l'instant. اش كاين d'autres trucs, snapshot وعفايس وخد اخرين, ils sont compliqués. نتوما غير هادو شويه بديتو c'est bon تهملوا. Alors غادي نحط غير une information très importante. شفتو كي درنا ls, كي درنا mount, ال mount ها هو استراتيج باش مونتاه بهادي. Le problème هذا قادر يتبدل facilement. OK, علاش يتبدل؟ Oui فاطمي, ماشي ال un téra. قلت لك ما تتخيلش باللي غادي من 2 giga من 2 giga تخرج 1 téra وتحشيها لل système. D'accord? هنايا غير démonstration رانا فيها. هما اصلا حكايات نتاع disque فيه 2 جيجا و 15 جيجا و 20 جيجا و 1 téra, هذوك ما ماشي اكزيستيو, ما اكزيستيوش كاع. ناس تحكي péta, تحكم zetta, تحكم 1 million de téra, تحكي. علاش وصلوا يديروا هاد les technologies؟ تما حنا الله غالب, tant que توالفنا 500 جيجا حاجه كبيره, ولا واحد يشري disque dur نتاع 2 téra SSD يولي سمانه ما يشوفش في الناس, comme quoi comme si شرا فيراري ولا كاش عفسه, حتبان خلعه هاد الحكايه. Mais هما non, هما le stockage راهو في عالم واحد اخر. نحكمو غير مثال تاع Gmail par exemple. Gmail كي تحكمه نتايا, كل واحد فيكم عطيناه 15 giga gratuit, عطينا 15 giga. Imagine شحال كاين من واحد راه عنده compte Gmail. Alors هنايا خليها لكم وحدكم تشوفوها. Alors واش رايحين نديرو؟ ما غندير lsblk ونرفد هاد ال résultat نخليها في un fichier file.txt. OK, تما كي نشوف le contenu نتاعو نلقى باللي واش درت. OK, غادي نديمونتي la partition mnt. OK, ورايح ندير Stratis pool rename pool 1 pool 2. D'accord? وش ولا عندنا دروك؟ Pool 2. ما كي نديرو دروك Stratis pool list, الاول راح لنا lsblk file 2.txt. انا normalement كان ندير diff, la différence اللي كاينه في file 1 الاول وال file 2 اللي درته ما نلقى والو différence, بصح هو تبدل. تبدلت عفسه واحدة اخرى، d'accord؟ Il y a des changements ندارو، OK؟ Il y a des changements ندارو au niveau هاد les numéros اللي كاينين لهنايا. تسمى le disque اسمه تبدل. Le disque كي تمشي دوكا ls /dev mapper test، هما les disques اللي كاينين هادو تبدلوا اسماواتهم، لاخاطش حنا هذا هو le disque نتاعنا، او disque فين هذا الاسم تبدل. وكي تبدل هنايا وكان تعاود تمونتيه بالاسم الاول اللي كان عندك ما يتمونتاش، d'accord؟ لازم تعاود تمونتيه بالاسم الجديد. Alors de préférence في هذا le cas، انت نهار اللي تحب blkid، نهار اللي تحب تخدم بهذا، d'accord؟ De préférence ترفد هاد ال UID. هاد ال UID مستحيل يتبدل. علاش؟ شكون يقولنا علاش؟ هاد ال UID عنده طريقه واحدة يتبدل بها. Alors الطريقة الوحيدة انه ال système de fichiers تعاود تبدل، وهنايا ما كانش اصلا la notion، ما كانش اصلا la notion تاع formater، كايناش، ما شفناش makefs، ما كانش. هذا ال partition كي تجي واجدة délivrée directe، خدم directement. Alors لهنايا un changement de nom اللي هو autorisé في ال pool، وانت درت في ال fstab عفسه montage automatique، redémarrage نتاع ال système، la machine راح تروح. Alors il faut faire attention. Stratis انا حطيتها لكم هنايا comme remarque، mount with UID. Le problème قادر يصرى غير avec un rename نتاع ال pool. واحد يدير un rename نتاع ال pool راحت تروح. OK، est-ce que vous avez des questions؟ واحد يحب دروك يدير oups، نقعدو هنايا نشوفو عفسه وحده اخرى ما درناهاش. lsblk راح نديرو Stratis. Pool add، cette fois-ci cache، نزيدوه في ال pool 2 /dev sdd. OK، شفيتو بلي كان فيه 2 giga. Alors Stratis pool list، est-ce que زاد؟ ما زادش. اللي زاد هو ال cache برك، d'accord؟ زادها une couche وحده اخرى. شفتو هنا وين زادت؟ هنايا تخلطت بزاف في la partie cache. من زاد ال cache هاد الصوالح نتايا ما دخلك فيهم، OK؟ هادو حنا ما دخلنا فيهم pour l'instant. Alors ال cache زادت الدعوة كبرت، هنا الدعوة ولات vraiment تتخلط. Alors réellement كي ندير pool Stratis block list automatiquement راه يجيب لك هنايا en use، ça y est، OK؟ بصح en cache هذا ما نقدرش نوتيليزيه انا، مازال عاد باقي لي غير 2 giga de. وقلت لكم la recommandation هنايا لازم ال cache يكون minimum SSD، ال cache لازم يكون minimum SSD، ولا بغيت تقلش روحك NVMe، زعما vraiment تولي تخدم. Alors واحد وكان يحب. يسوبريمي un pool status. Le cache, c'est le principe de cache, Shakir. Le cache, c'est un, par exemple, عندك ال data ما غاديش يكتبها directement، يولي يحط في ال cache باش يربح شويه rapidité، ومن بعد يحط directement في ال disque physique. Alors كي يكون عنده un cache، يقعد يدير ال pool في ال cache باش يربح la rapidité، ومن بعد ايوا، شفتو ياسين ولا ياسين هو U17، مانيش شافي ياسين. اخويا بدا يصعبنا ياسين، قال لكم vSAN. ياسين خويا، هادي لنا وحده تاع vSAN، خلي الناس تعلم. Alors réellement c'est des technologies هكذاك. صاي كي نحكيو ال vSAN VMware ونحكيو ال thin، puisque عندهم واحد ال trois types في ال thin، généralement نقدروا نكومباريوها بهاد la technologie لهنايا. OK، status pool delete destroy pool de جا file remaining. واش معناتها هذه؟ معناتها ما نقدروش نسوبريميو un pool tant que un file system en cours d'utilisation. واحد قادر هنايا عندكم ثاني système، وراهي file system destroy destroy file system name data. Oops، كسميناها data 1، data 2. موراها كي حبستهم كامل peux destroy le pool تاعي، فندير lsblk، هذوك ولاو كيما كانوا بكري. Alors c'est un retour اللي واحد يقدر يديره. Alors ça c'est le premier type نتاع système de stockage. Stratis وش هي؟ Normalement في les versions الجايين تاع ال 8 ونتاع CentOS ونتاع Red Hat راح يكون هو par défaut، d'accord؟ من l'installation يكون هو par défaut. مازال ماهيش l'information sûre، mais هذا واش راهم يحكيو عليه. OK، alors دوك نروحو نشوفو عجب واحد اخر. قلت لكم اليوم النهار تاع عجب، surtout اللي ما يعرفش stockage بزاف. رايحين نشوفو هنايا ثاني حاجه وقت اخرى، صح cette fois-ci ما يسموهاش Stratis، يسموها VDU، compressing and deduplicating storage. Okay، compressing and duplicating storage. Alors لهنا c'est bloc de virtualisation، هذه virtualisation au niveau bloc، وين تعتمد على زوج صوالح beaucoup plus، اللي هما la compression و déduplication، c'est-à-dire toujours تاندكسي بلاصه اللي information اللي تعاود زوج خطرات ما يكتبهاش deux fois، OK، يكتبها غير خطره، en plus يكومبريسيها. C'est-à-dire اللي كانت عندي information اللي ترفد 10 ميجا 10 ميجا، تولي ترفد غير 10 ميجا، وزيد يكومبريسيها نرفد 5 ميجا، تما شحال ربحت؟ 15 méga. Alors هاد la technologie غادي نيفيتيو بها la redondance، شفناها، وهي تجي هنا تحت من ال block device directement VDU. من VDU انت حر دير واش ما حبيت، كي شغل VDU هنايا هو اللي يولي ال disque physique نتاعك، حط فوقه LVM، حط فوقه file system، هو ديرها LVM وخدم عليه كيما تحب. Alors هنايا. هذه c'est tout dépend على واش رايحين تيوتيليزيوه. راكم تشوفوا هنا file، compute، bloc، objet. هاد les termes sont relatifs dans un environnement cloud، c'est-à-dire واش راني حاب ن exposer هاد ال stockage، est-ce que pour une utilisation عاديه file، est-ce que pour des ressources، est-ce que de type bloc، est-ce que de type objet. هذه حكينا عليهم déjà في OpenStack، واللي ما حضرش يقدر يشوف في يوتيوب هذاك الدرس، OK. Alors لهنايا c'est bon. واش درنا في ريسانا؟ باللي ال vidéo c'est une virtualisation de stockage. C'est une virtualisation de stockage avec certaines fonctionnalités de plus اللي هي l'élimination du doublon ou plus aussi la compression. Alors, donc نشوفوا comment ça se passe réellement، شا هو vraiment ال vidéo وكاش يربحنا البلاص، كاش يربحنا البلاص. Allez-y، نجيو لهنايا. هذه هي la donnée نتاعنا، هذه هي l'image ولا le fichier اللي جابوه لنا. Les fichiers اللي جابوه لنا هذا هو. هادو le blanc c'est des zéros، d'accord. Alors tous les zéros وعنده وين اندكسيهم. فهنايا EDS index، c'est une partie spécialement pour l'indexation. واش يدير؟ éliminer كاع les zéros، هاد البلاص فارغين اليمينيهم، comme si تقول fragmentation، يلمهم هنايا، d'accord. هادي c'est la première étape، c'est le thin provisioning. واش يدير؟ تما يقعد يوتيليزي غير l'emplacement اللي vraiment يستحق. عندك un environnement emplacement zéro، هو ça y est على بالي zéro راه في ال un، في l'emplacement هذا، في l'emplacement هذا، ما نعاودش ندوبليكي، هو نبوانتي في البلاصه اللي normalement كان فيه، c'est tout. من بعد كي تحب تجيب l'information نعاود اندكسي لك، نحط لك l'information تاعك. علي كي يكمل يدير ال provisioning هذا، le thin provisioning، واش يدير؟ يليميني les doublons. شوفوا هنايا الاصفر، تما شحال عندنا من couleur réellement؟ عندنا الاصفر والازرق والاخضر والاحمر، تما يولوا عندنا اربعه تاع les blocs، OK. هاد الاربعه les blocs علاش اليمينيناهم؟ اليمينيناهم ثاني اندكسينا l'emplacement، قال هذا وهذا وهذا وهذا، انا نشد غير هذا، هاد l'emplacement، la donnée هي نفسها اللي راها هنا، ونرسل هنا ونرسل هنا des index vers des emplacements. كي نربح انا كاع هادو نصاب روحي غير بربعه. هاد ربعه دروك واش يدير لهم؟ يزيد يكومبريسيهم، تما تنصاب من 1 جيجا. تما وكان يكون عندك file نتاع 1 جيجا وحطيته هنايا وفات كاع ب les process، كي يوصل هنا بلا compression قاعد غير 1 giga. Le prochain fichier خوه وكان dupliqué في بلاصه واحده اخرى يدي zéro emplacement، يدي zéro emplacement. علاش؟ لخاطر كاع les données اللي فيه existent déjà sur le disque. واش معناتها؟ معناتها ما غاديش carrément، sauf les endroits zéro اللي محيناهم، اللي حطينا فيهم des zéros. Des zéros معناتها c'est pas d'une donnée pertinente، بلاصه تمحات، هذيك ال zéro ما يحسبش عليه كامل. Alors c'est pour cette raison فيدا هنايا كامل. تما كي نشوف انا فيديو هنايا نقدر ندير عليها ال vgroup وندير هنايا les fichiers نتاعي ونخدم به même iSCSI ولا ندير بيش. بصح هاد la partie هنا toujours راهي قاعده معاه، لاخاطش علاش؟ هذه اللي يدير فيها l'indexation. هذه تما دروك نتايا الفيديو كي بدي يدي 4 جيجا من l'espace. تما لا عندك un disque تبغي دير test ب un disque تاع 1 جيجا ما يمشيش، 2 جيجا ما يمشيش، يبدي من 4 giga. De préférence بداو ب 2 جيجا. راكم حابين ديروا les exercices تاع الفيديو، بديو ب des disques نتاع 10 giga باش تخدموا à l'aise. C'est bon، فهمنا دروك واش هي ال compression، واش هو thin provisioning، déduplication، ولا نعاود؟ Oui. هنايا la performance تلعب دور، هنا تلعب دور la performance. L'ajout نتاع ال data، هذه déplacement هذا اللي راهو zéro، هذا داخل في ال data اسوس، هذا داخل في ال data. ثم ما نقد هذا ماشي emplacement vide، d'accord؟ ولا emplacement non utilisé par rien، راهو utilisé بصح بال zéro. L'information فيه elle est zéro bloc، d'accord؟ C'est zéro bloc. نعاودو، OK؟ Alors كي تجي l'information، قبل لا تستوكا ب les technologies intégrées في ال VDE، واش راح يصرى؟ يليميني كاع les blocs de zéro، d'accord؟ يحطهم في 4 kilobits. طيب، ثم الا كانت عندك 1 giga d'espace هنا كاع عامره، عندك 2 1 giga et demi فيها 1 giga عامره ب les blocs zéro، déjà هنا في هاد l'étape اليمينينا 1 جيجا. شحال بقى عندنا؟ غير 500 ميجا. وما ننساوش هذوك les emplacements راهم indexés. ثم وكان نحب ندير retour، نولي l'état، autrement dit نقرا في القرايه، يجبده normal، خاطر كلشي راهو indexé. Donc l'information اللي اليمينيناها ب les blocs de zéro، واش نروحو نديرو؟ رايحين دوك نحوسو على la donnée اللي راهي تعاود، la donnée اللي تتعاود، d'accord؟ La donnée اللي تتعاود، شفتو هنايا كيما هنايا، وكان نخدمو باللي layer تاع Docker، سما l'image كي تتعاود الديبليكا ما تدي والو، لاخاطش نفسها zéro consommation، تولي zéro consommation. 20 conteneurs يديماريو مع بعض ب image واحده، يبقى عندهم utilisation واحده، لاخاطرش علاش؟ نوتيليزيو هاد la technologie. Alors لهنايا c'est bon، la redondance هنايا غادي نحطو غير l'information. تما كان كاين واحده اخرى هنا، كاين par exemple violet، كاين noir، وبصح كاين غير زوج، نلقو زوج هنايا. هاي خاطش ماهوش مدوبليكي، l'information هذيك لازم تكون كاينه. اليمينيو في هاد la phase غير l'information dupliquée. كي نوصلوا هنايا dupliquée، هاد l'information اللي راهي هنايا، on va essayer de la compresser. La technique de compression, c'est LZ4. D'accord؟ LZ4. ما رايحينش نحكي، وقلنا ثاني ندخلوش بزاف parce que ما يهمناش باش راهم compressé. لازم نعرف باللي راهم compressé. اللي ان شاء الله يروح يدير la recherche، هذاك يحوس على هاد الصوالح. Mais pour l'instant حنا on s'intéresse باللي كانت قدا هكذا، رجعت قدا هكذا. ثم كان 2 téra ولات 1 giga. OK، par défaut éliminer، هذه ندير لكم عليها كاع démonstration. نديرو نكريو un disque، صاي، نكريو un disque بال /dev/0 فيه 20 جيجا. شوف باللي stockage في ال VDE كاع ما تحركش، zéro، zéro consommation، خاطر pour lui c'est 4 kilo dupliqué. Ça y est. Il existe dans l'index, bien sûr, il est indexé باش يعاود يجيب l'information، باش يعاود يجيب l'information، شاكي يعاود يجيب l'information à travers l'indexation اللي راهي في هذه. دروك من بعد تشوفوا باللي اصلا ال VDE مبني على زوج صوالح، le DS وال VDE، d'accord؟ مبني على le DS وال VDE. C'est bon؟ قبل لا نروحوا comment l'utiliser، ال concept راهو bien فاهمينو؟ Alors نعاودو récap خفيف. ال VDE الخدمه تاعو يليميني les blocs de zéro، حاجه dupliquée ياندكسيها تانيك ويليميني les dupliqués، ال résultat يكومبريسيها، ال résultat يكومبريسيها. وهذه performance تاع ال disque toujours en jeu، les I/O toujours en jeu، les I/O toujours en jeu. Il est indexé, Amin, oui, il est indexé. C'est bon. Alors c'est bon, شفنا le concept. L'indexation كاش خصني نحوس لك على exemple simple باش نفهمك l'indexation. كيما inode بصح تخاف دروك inode ما يعرفهاش. L'indexation نحوس لك على exemple ساهل باش نفهمك به. Indexation. Alors نعطيك un exemple. D'accord, كيما le livre، امين بارك الله فيك. كيما le livre، انت باغي تحوس على كلمة في كتاب، ما تقراش الكتاب complet، تروح l'index يقول لك كلمة فيديو جاية في la page 50، جاية في la page 30، جاية في la page، marquer بلاصتها، يماركي بلاصتها، يريفيرونسيها. راكم بديتو. ولا par exemple قال انا باش نكومبريسي بويده جلول ناندكسيها بال BD. BD pour moi c'est بويده جلول، هاني ربحت بلاص بزاف، ainsi de suite. Alors الفيديو فيه deux parties في ال kernel، كاين ال device manager layer، OK، وهذا c'est un module يجي في ال kernel اللي لازم يتانستالا، اللي هو ال KVDO، d'accord، kernel vidéo. وكاين la communication اللي pour gérer l'indexation de duplication يسموها UDS ولا Universal Deduplication Index، من اسمها جاي. Alors هادو ال prérequis، تسمى انت وكان ما يكونش عندك هذا في ال système oublie، même يكونوا عندك la commande ما تمشيش. Plus la commande vidéo اللي بها نكريو نسوبريمي ونديماري ونستوبي volume vidéo، ولا video stat اللي به نديرو ال reporting. واحد يقدر، نقدروا نشبهوا video stat كيما df على un file system، كيما df على file system. تسمى هنايا لازم دير في راسك باللي ال kernel هاد la technologie باش تخدم خاصها deux modules kernel و deux commandes. Le module kernel هو ال kernel vidéo وال UDS، و les deux commandes هي vidéo و video stat، واحدة pour le management وواحدة pour ال reporting، واحدة pour ال reporting. دركا نروحو نشوفو comment mettre en place هاد la technologie. لازم تانستالي la commande و les modules nécessaires. ال module هو kmod kvideo اذا ما كانش installé bien sûr. Alors une fois هادو كاينين، واش راح دير؟ Video create، تعطيه nom، خاطش هنا هذا دروك ماشي كيما stratege في slash stratege slash، هذا يروح لل mapper direct /dev/mapper، الاسم اللي راك باغي تحطه هنا. Par exemple vidéo 1، شكون هو اللي رايح يخدم على فيديو 1؟ sda. ال video logical size، تما هنايا واش نقول له؟ نقول له هذه c'est la taille logique. انا sda d'origine فيه غير 10 giga، ça y est فيه 10 جيجا، بصح انا le vidéo نتاعي le disque résultant نتاعي فيه 100 جيجا، وهو يدبر راسه غادي يربحني البلاص كي شغل va m'offrir 100 giga à travers les technologies هادو، ونقدر نحط فيه 100 giga normal. Alors هنايا كاين هادي، اذا واحد هذا ما دارهاش، اذا ما دارش هادي automatiquement يعطيه la taille نتاع disque physique اللي خدمت به، يعطيه la taille نتاع ال disque physique اللي خدمت به. كاينه حاجة وحده اخرى ثاني مانيش حاطها لهنايا ونقدروا نقولوا لها، نقولوا عليها très importante aussi، c'est la méthode d'écriture ولا de synchronisation. كاين synchrone و asynchrone، d'accord، synchrone و asynchrone. هاد ال mode d'écriture يكون par défaut positionné في auto، خاطش ال synchrone وقتاش نديروها؟ Synchrone نديروها كي يكونوا عندنا un disque اللي فيه la gestion de cache intégrée، ال cache فيه intégrée. تما il peut gérer cache، نقدروا نكتبوا synchrone dev. بصح كي ما يكونش فيها la technologie نقلبوها asynchrone، ما نكتبوش direct، نفوتو ب les buffers، من بعد عاد نكتب. هذه purement stockage، d'accord. من بعد واش نديرو؟ Video available، نشوفو liste ولا le statut تاعها avec video status، نشوفو les statuts نتاع les vidéos اللي راهم عندنا، OK. من بعد نكريو un file system لهنايا، OK. هنايا راني فيديو 1 dot t، oups. OK، alors لهنايا رجعنا. من بعد il faut enregistrer. Si le système il détecte pas، il faut l'enregistrer dans le node نتاع les devices avec udevadm setlist. هذه c'est beaucoup plus pour informer le kernel ب l'existence نتاع هذا ال file system sur le vidéo. اذا شفته بلا ما عرفاش في المونتاج ولا activer udevadm، اذا activé c'est bon، pas un problème. من بعد نقعدوا surveiller فيه بال video stat، بال video stat. هادو رايحين نشوفوهم دركا ان شاء الله en utilisant la démonstration. On va faire une démonstration على الفيديو. Alors انا pour gagner du temps يوم list kmod kvideo والفيديو، هادو les deux راهم installés، d'accord. انا انستاليتهم، واللي ما عندهاش يروح ينستاليهم bien sûr pour gagner du temps. Alors vidéo، OK، واحد يقدر يدير video stat directement هنايا، ما كان والو. Vidéo create name par exemple my video /dev device /dev/sdc، d'accord، /sdc. Alors باغي نبروف نشوفوا هذا خاصنا دروك logical size، logical size، oops، video logical size نعطيوه 100 جيجا. ال SDC غير باش نبديو قبل لا نكزيكوتيوها رايحين نشوفو lsblk، oups، lsblk شحال راه عندي فيه 10 giga. Alors هذيك نعاود نكزيكوتيها creating video، je peux faire un video stats. Human read، شا يقول لك؟ Used 4 جيجا. فهمتها لكم هذه من البداية، قلت لكم فيديو يكونسومي في البداية pour l'indexation 4 جيجا. عرفتوا درك هاد 4 جيجا وين راها؟ راها رايحه ال UDS تاع duplication و l'indexation. فرضا باغي نكريي وحده اخرى فيها غير 10 جيجا بال A ونسميوه my video 2، OK. بال A شفيتو على ال A ها وينات فيه 1 جيجا. واش قال لك؟ Video status out of space، ما قدرش وين يكري l'UDS، ثم هادي تولي ما تلعبش، OK. Alors نتايا هنايا تقدر واش دير دروكا؟ C'est bon, une fois خرج لنا هذا الفيديو، تما ندير ls ll /dev mapper my video، وها هو وينات الفيديو تاعي. OK, c'est un mapper. واش ندير انا به؟ هذا رايح ن utiliser directement في LVM. غادي نخلطها دروك. Alors pvcreate /dev mapper my, OK, vgcreate، الله، vgcreate، نسميوه démo vidéo /dev mapper my, OK, create. Donc واش رايح ندير؟ C'est bon, نكري ربعة ثلاثة تاع les partitions. Moi كي ندير هكذا vgs، شحال فيه la taille؟ 100 جيجا. فيه la taille 100 giga, malgré que lsblk /dev sdc شحال فيها؟ غير 10 giga، وهذا رجعه فيه 100 giga de type vidéo. OK, alors هنايا نديرو lvcreate, d'accord, moins name vol 1, d'accord, volume 1 ولا data 1, moins l، هذا نعطيوه 10 giga ولا نعطيوه 5 giga، من سميناه démo vidéo. OK, data 2, data 3، وقادر ندير تاع 4 ونزيد. شحال راح ديرت؟ واحد ال 15 راني كيت. Donc واش راح ندير؟ mkfs.xfs باش نستعملهم /dev démo vidéo data 1. OK, من بعد data 2. يعني هنا نكريي في ال système de fichiers data 3. نروح ل mkdir /mnt data 1, data 2, data 3، ونمونتي /dev démo vidéo data 1 /mnt data 1 و 2 في 2 وال 3 في ال 3. OK, alors vidéo stat, OK, vidéo stat human شحال راه utilisé؟ هذا راه يمد لك réel واش كاين. بصح وكان ندير df -h الحكايه تتبدل. هنايا عندي 5 جيجا، وهنا عندي 5 جيجا، وهنا عندي 5 giga. OK, تسمى واش رايح ندير دركا؟ رايح نكري touch oups dd راحت input file /dev 0 /output file. /mnt data 1 سميوها file 1.iso. OK, block size 1 giga, count 4 جيجا. غادي نكريي 4 giga, fichier فيه 4 giga, d'accord. Donc هذا on va créer هنايا 4 جيجا. نروحو نديرو df -h. عندك هنايا stockage راهو فيه 4 جيجا، حدها قريب يوصل 4 giga. OK, نشوفو شحال consommation. Au niveau de شحال consomma من قبيله لدروك؟ شحال consomma؟ Zéro. شكون اللي قال ما consomma والو؟ Zéro, zéro. Ça y est, نزيدو حاجه واحده اخرى. هذا رانا نشوفو في l'état في ال disque. هنا c'est le disque physique. شحال consomma منه؟ شحال consomma منه؟ والو، سوى 4 جيجا اللي بداها من البدايه. دروك هنايا logiquement في ال logique راه يبان لي بلي هاد la partition consomma منها 4. بصح انا هادي كان نزيد فيها دروك، نزيد الزاوج، واش دار؟ ما دارش 4. علاش؟ df -h, tout simplement تعمرت. راح بدا يكوبي، كي وصلت هنا تعمرت. Malgré دارها، خلينا منها هذاك تعمر، على بالها بلي تعمر. Est-ce que هنا تبدلت؟ ما تبدلتش. واش نروح ندير؟ نروح lv extend, d'accord, -L majuscule plus 10 giga /dev vidéo data 1 xfs grow باش نزيد له la taille. شنو درنا ب xfs؟ واش قال لي نديرو؟ Blkid. Mnt data 1. C'est bon. Df -h شحال ولات فيها؟ 15 جيجا. تما logiquement وصلت للحد. واش غادي ندير دوك؟ نعاود نبعث le fichier هذاك اللي ما قدرتش نبعثه في البدايه. تما دوك كانت عندي 4 جيجا في البدايه، دوك ترجع لي 4 جيجا وحده اخرى. Alors لهنايا واش ندير؟ نعاود ندير df -h، نشوف بلي la taille زادت. شحال ولات؟ ولات 8. طيب انا normalement عندي غير 6 جيجا. كي نولي ل Stratis واش فيه؟ Est-ce que زادت؟ Ça y est, راكم معايا؟ ما زادت والو. بصح وكان ندير هكا cp oVirt /mnt. Data 1. كوبييت un fichier هذا volumineux. Déjà كنت تشوف شحال لقى باش يدير فيه واحد 1 giga virgule. D'accord, نديرو df moins h باش نشوفو la différence. Alors data كان فيه 8.2 رجع فيه 9.2، تسمى شحال زاد 1.2. نروحو نشوفو نتاع vidéo، video stats شحال زاد؟ 900 جيجا، 900 ميجا زادها برك. وهو réellement شحال فيه هذاك؟ Moins h ouverte ها هو عندي فيه 1.3. بصح هو كي كتب شحال كتب؟ غير نفسه، وقال لي بلي راني optimisé 90%. Supposons نزيد غير هو نعاود نبعته le même endroit في ouverte، والخطره نديرو copier تسمى un deuxième كيفاه. صحيح. نشوفو هنا واش يصرى. والزاد هادي petite différence. D'accord, نزيدو نديرو df moins h، هاي la taille وين وصلت. درك نزيدو هذا نبعتوه ل data 2 غير هو ثاني 1, جيجا. شوفوا شحال راهم utilisé 5.2. راح نشوفوا باللي ها هو هنا زاد c'est bon. بصح وكان نروحو ل status plutôt vidéo شحال زاد؟ مازال والو. تسمو كان نزيد نبعته هذا ثاني لل trois c'est bon. نزيدو نشوفو هاهي est-ce que تبدلت، est-ce que تبدلت zéro. واش صرا هنايا؟ هنايا نبدي نحكي لكم على السيناريو الاول اللي كنت نديره ب les zéros. Les zéros اندكساهم كاع puisque هذاك le file نتاعي تاع 4 جيجا فيه carré complet فيه غير des zéros bloc de zéros. تما واش رجعهم؟ رجعهم 4 كيلو واندكساهم. Réellement ما كلا والو. تما وكان نزيد نعمره ب20,000 هكذاك toujours zéro، خاص c'est des zéros. دروك supposons هاد la copie نتاع ouverte، ouverte ماهوش معمر غير ب les zéros، فيه des données مخلطه zéro و des. Alors la première copie اللي درناها بانت باللي زدنا 1.2. ال deuxième copie اللي ندارت مازال والو. Troisième copie اللي ندارت ما نزيد والو. نقص في هذا نزيد فيه كانش عفسه دروك ونزيد يزيد غير la différence. علاش؟ هنايا il fait la éliminer les doublons وحنا déjà عندنا l'information من قبل تسمى combler doublons. مش معناتها ما يدير والو غير indexer. Est-ce que في l'espace رفدناش حاجه؟ ما رفدناش. بصح logiquement la partition logiquement côté logique واش راهم exposé ليه هو هنايا الحكايه مبدله. هنا نحكيو على الحكايه، هنا نحكيو على la réservation تاع ال système de fichiers. تسمى df حاجه و video stats حاجه واحده اخرى. تسمى باش ما تخلطوش بيناتهم وش هي الاولى وش هي الزوجه. OK. Est-ce que vous avez des questions? Alors نعاودو غير نحكيو على حاجه، كاين حاجه في la création اللي هو le write mode. OK, le write mode, il est très important. يا يكون synchrone يا يكون asynchrone ولا يحطوه اوتوماتيك. وقتاش يحطوه اوتوماتيك؟ هذه c'est tout dépend على le type نتاع le disque اللي راه مبني عليه ال vidéo, d'accord? Alors هنايا كي حبوا نكتبوا directement en permanent في ال disque، هنايا on utilise synchrone، فهم؟ Utilise synchrone. Alors اذا كان عندنا un disque اللي supporte ال flush request, d'accord? Alors في هذا le cas نخدمو en mode asynchrone. Par défaut راهي en mode auto, d'accord? Alors هنايا asynchrone ولا synchrone, c'est tout dépend على les fonctionnalités ولا واش عندنا في ال disque physique. Est-ce que vous avez des questions? نقدروا ندير extend في logical video؟ كيفاش logical video؟ ماشي انا عطيتها 10 giga، le disque نتاعي فيه 10 giga. OK, le disque نتاعي فيه 10 giga، le disque نتاعي فيه 10 giga d'origine. Alors كي نحكيو على الفيديو، حكينا باللي قلنا ال asynchrone يكون يخدم في جهه و synchrone ال auto, c'est tout dépend على ال type de disque اللي عندك. Il est très important ثاني واحد يعرف، يحب يعرف plus، يقدر يخدم vstat ويدير verbose. OK, تسمى لهنا واش يدير؟ Au lieu de دير vidéo stat، هنايا نديرو verbose. OK, وهنا يعطيك plus d'informations لي vraiment خاصها une interprétation un peu spéciale, une interprétation un peu spéciale. Alors هادو c'est les informations اللي شفناهم في le cas نتاع la consommation تاع les données. Alors لهنايا supposons دروك نروحو لحاجه واحده اخرى، نشوفو هادي l'état. OK, نشوفو l'état نتاع شحال رانا مكونسومين ونبديو نسوبريميو كاع واش درنا. Ça y est, rm -f /mnt/data 1 étoile /2 étoile، معناتها خويت كل شيء. كي ندير df h utilisation شحال؟ Pratiquement ما كان والو، غير صواح اللي كانوا بصح. وكان ندير vd واش صرا هنا دروك؟ ما تبدل والو في الفيديو. Alors la différence اسامه، هذه انا مدينا هنا la différence entre، لا لا، هنا ماشي synchrone asynchrone محمد. La différence بين اسامه بين df، df تشوف côté système, file system، تشوف la taille تاع ال file system, OK, اللي كريته انت ب mkfs, on s'en fout. تما دروك وكان تزيد انت في ال LVM وكان ما تزيدش. قبيلة كان ما زدناش XFS GrowFS ما يعرفش باللي زاد système de fichiers. هو physiquement disque فيه 10 جيجا، بصح système de fichiers راه شوف فيه غير 4 جيجا. تشوف بال df تشوف 4 جيجا، OK. بصح كي نحكيو على VDO stat يشوف physiquement le VDO واش راه فيه، physiquement le VDO واش راه فيه، on s'en fout واش ما راه فيه، واش هود له من الفوق. راه يقول لك انا شحال راني مستوكي réellement من données، stocké réellement من données. Alors la suppression لهنا اللي كاينه، ال problème اللي كاين لهنايا ماشوش problème، mais واحد لازم هو يدبر راسه في هذه. هنا en fin de compte هو واش يدير؟ يدير غير لا يدير la suppression تاع les index، c'est-à-dire ما يسوبريميش réellement les données، ما يسوبريميش réellement les données. هذا c'est un problème. هنايا لازم تيوتيليزو une autre commande اللي هي fstream، d'accord. فتا fstream على mnt، oups، mnt data 1. وهنا ça prend un peu de temps كاو يخدم. شفتو دروك la différence بين قبيلة suppression تاع قبيلة la suppression تاع دروك ماشي كيف كيف. هذا شوية plus rapide puisque ما حطيناش فيه les données بزاف، OK. وحتى في la taille ماهمش كيف كيف. من بعد نديرو فيديو. شحال ولينا؟ C'est bon، ولينا l'état initial اللي فيها zéro consommation. ما علاش soit فهمنا ديك 40%؟ علاش c'est le DS 40% c'est 4 giga obligatoirement pour de تسمى كي تسوبريمي لازم il faut être prudent باش دير mécanisme de vidage. درك واحد نعطيكم انا exemple d'utilisation نتاع الفيديو اللي vraiment نحسو به la différence. كي نروحو dans un environnement de virtualisation beaucoup plus، حنا نجيبو généralement une image، d'accord. هذه l'image نخدمو عليها، OK. كي نخدمو عليها automatiquement après le travail اللي درناه راح نزيدو une couche زيادة لهنايا، OK. وكان نعاود نكريي هذه، ما تنساوش باش نشوفوا لهنايا هذه فيها 25 giga. Alors نعاودو هذه ال VM الاولى، VM 1. نعاود نكري une deuxième VM toujours بال même فيها 25 بال même image، OK. هذا après le travail اللي دارو il a consommé لهنايا. Alors هنايا هادي c'est ال VM الزوجة deux، OK. ما تنساوش باللي هنايا هادو راهم مبنيين على une couche la couche هنايا هادي هنا c'est couche VDO تبناو فوق الفيديو باش تفهموا مليح، sinon ما درنا والو. هنا هادي رجعت فيها. زاد عليها هو 1 جيجا، وهذا زاد عليها 100 méga. Alors la question تاعي شحال رانا مكونسومين disque، شحال كونسومينا من ال disque. Oui هذا هو ال disque نتاعنا، شحال رانا مكونسومين منه. Alors le disque réel في البديه، باش نعطيكم هذه la taille تاع le disque في البديه 100 جيجا. هذه la taille نتاع ال disque اللي رانا بنينا فوقه les machines تاعنا. Alors هنايا déjà راني sûr، دوك نبديو نحكيو. رانا sûr باللي هادو زوج c'est identique، معناتها من هاد ال couche غادي يدي 25 جيجا، 25 جيجا الاولى. رانا سوبوزينا باللي دي 25 الداخل ما فيها لا duplication لا zéro، ما قدر يكومبريسي فيها ما والو، خلاها كيما هي. OK صح. هنا الحكاية تتبدل. C'est bon. هذا 100 ميجا هذا ما غاديش يستوكيها له 100 ميجا، هذه واحدة d'accord، ما غاديش يستوكيها له 100 ميجا. تسمى هذا مين يكثر l'information لا duplicate هنا sûr غادي يكون entre هادو ال duplications، تسمى ما بيناتهم بال compression غادي نخرجوا لهنايا ال maximum 1 giga، maximum 1 جيجا. خاطش علاش؟ هادي c'est sûr quelque part فيها duplication، فيها حاجة تعاودت، فيها كذا، واش يصرى ما غاديش توصل 1 جيجا. وهادي la même chose، تما نقولوا باللي ربحنا حنايا منا، ربحنا منا 100 ميجا، خسرناها هنايا تما 1 جيجا. وهنايا ال résultat هو 26 جيجا، 26 جيجا. شكون اللي ما فهمش وين جبنا؟ عالي ال UDF اللي هو 4 جيجا، هذا كيجي هنا كما دخله هنايا، هذا كيجي هنا. راكم شافين على واش خدمنا قبلات. هذه هنايا ال EDS، EDS jamais يرفد من الفيديو اللي راه exploitable. انا قلت لكم عندي 100 جيجا exploitable، هذه صاي تفاهمنا بال 4 جيجا راها هنايا، هاي هنايا. C'est bon؟ من ال disque ما بالك انا غلطت، ما انا راني نحكي على l'exploitable في الفيديو، بالك انا ما عرفتش طلقتها غير هكذاك. لا لا ما توليش تدي منا، معناتها كاين des informations راهم كاينين هنايا، des informations كاينين هنايا ياندكسيهم، du coup l'information اللي هنا واللي هنايا يكون وحده، تما ما يعاودش يكتبها deux fois. D'accord، ما يعاودش يكتبها deux fois. Plus la compression. Plus la compression. تما الفرق بين الفيديو، دوك نشوفوا هنايا، راح نشوفوا هنايا، نمحيو هذه، OK، نشوفوا ال différence بين écriture في ال disque direct. هذا عندنا un disque، d'accord، هذا عندي disque، هذا le disque هو /dev/sda1، نديوه un، معليش، زعما partition راهي utilisable. هذه فيها 100 giga، OK. ندو la même chose، oups، هنايا، OK، /dev/sda وفيها 100 جيجا، بصح هادي نزيدو فوقها une couche vidéo، d'accord. كي نجيو هنايا الفيديو، هادي c'est vidéo، OK، قلنا فيها partie هنايا، هادي غادي اكسبلوطيها هو UDS، OK، هنايا وفيها 4 giga. On s'en fout حنايا دروك على كتبه. تما هنايا automatiquement شا راهو exploitable عندي، راهو exploitable 96 giga، d'accord. Alors وهنايا تجي la partition تاعي اللي exploitable، ça y est. Alors هنايا supposons عندكم un processus، un processus راهو هنايا، هاد ال processus d'accord حب يكتب 4 giga و write نتاع 4 giga، d'accord. كي يجي كتبه في écriture عادية يفوت direct هنا 4 giga، d'accord، يفوت direct هنايا 4 giga. طيب وال disque نتاعي هنايا يولي منا بقى فيه غير 96 جيجا، صح. وباش يكتب هنا الحكاية تتبدل، هنايا يولي يروح l'étape الاولى، OK. L'étape الاولى هذه واش يدير فيها؟ Le clean provisioning، هنايا نحيو les zéro، OK. من بعدها كي نحيو les zéro هنا قادر دروك هاد 4 جيجا تولي لنا غير 3.5 giga، OK. من بعد واش يدير؟ بال technologie de duplication et éliminer tout ce qui est redondant، d'accord. هنايا كاين déduplication. Alors لهنا تاني زاد ربحنا شويه، واش دار؟ يجي لهنايا. قادر هنايا نربح بال déduplication، نولي غير 2,5 جيجا. من بعد من هذه يخرجني في notre étape اللي هي compression. صحيح، ولا هنايا غادي يربحني عاود على ال RAM، لاخاطش هنا compression صحيحه ماهيش compression. هذه قادر نوصل بها لهنايا غير 1 giga. OK، l'opération الاولى ربحت فيها 3 giga، l'opération الزوجة 3 giga، troisième opération ال même fichier وكان يتعاود يتكتب، même fichier وكان يتعاود يكتب بال deuxième fois، هذه elle va passer دروك vers ال deuxième écriture. Deuxième écriture، deuxième write. هادي يعاود تولي la taille هنايا 92 صحيح giga. Troisième écriture راح نجيو la taille نتاع giga. D'accord، هذه la taille شحال ولات نقصد. دروك حنا كي بدينا منا وصلنا هنايا la taille اللي صرات لي دروك ولينا ب 96 giga. OK، deuxième écriture شحال غادي تولي؟ شحال تولي هنا دركا؟ بارك الله فيك. 85 جيجا. نعاودو نديرو troisième écriture شحال نوصلو هنايا؟ شحال كلينا؟ Alors هنايا غير في هادي دروك لهنايا قلعنا ب 96 صاي، كونسومينا منها 1 جيجا. هنا قلعنا ب 100 giga و les mêmes opérations خسرنا فيها 12 giga. Je pense y a pas plus simple que ça باش تفهموا واش راهو يصرى في الفيديو. OK، est-ce que vous avez des questions؟ Est-ce que vous avez des questions؟ لا، هذه parmi les، puisque déduplication تلقاهم حتى في les baies de stockage. غير واش هو les baies de stockage دروكا مع l'arrivée نتاع software-defined storage، الناس ولات stockage ما تتكلش على la baie، ال serveur هو اللي يمد stockage. تسمى ولاو لازم هاد les technologies انتيغريوهم في ال système qui va gérer هاد la Software defined storage كيما تحكم par exemple Ceph يدير هذه nativement، يدير هذه nativement. Oui عالي تولي لك ماشي لا تربح، تربح العجب تاع l'emplacement.